مرة من المرات ونحن نفتتح بئر ارتوازي في إحدى القرى، كانت الفرحة في ذاك اليوم عارمة جدا، الفرحة للأطفال لا توصف. استغليت هذا الموقف وقلت لوجهاء القرية أريد أن أعمل وجبة غداء لكل أهالي القرية. قالوا لي عددنا كثير، قلت مو مشكلة نسوي للكل. قالوا عددنا قريب 1000، قلت مو مشكلة توكلنا على الله، استعنا بالله إن شاء الله يعيننا على ذلك. قالوا طيب نرتب ونخبرك. قلت نذبح ذبايح لحم وأرز ونطبخ. قالوا لي تم. غابوا شوي ثم بعد ذلك رجعوا لي قالوا شوف الجذور موجودة عندنا والصحون موجودة عندنا والحطب عندنا والطباخين عندنا، أنت تتكلف بالذبائح وتتكلف بالأرز. قلت طيب توكلنا على الله على بركة الله. كم نذبح؟ قالوا نذبح ذبيحتين. قلت ما يمكن 1000 إنسان نذبح ذبيحتين. قالوا خلاص نزيدهم 3. قلت هذا العدد معقول من الذبائح؟ قالوا نعم معقول. قلت طيب خلوهم 4 بس، 4 ذبائح كل ذبيحة ب20 دينار، يعني تقريبا 80 دينار. أطعمنا قرية كاملة فيها أكثر من 1000 إنسان. شوفوا هذه مجموعة من النساء هنا جالسين تحت شجرة، تحت شجرة هناك، وشوفوا هنا كذلك النساء تحت شجرة، وشوفوا الرجال هناك كم عددهم تحت شجرة، وشوفوا تحت شجرة هنا اللي قاعدين يطبخون. بعد ما انتهينا من طبخ الغداء وبديت أغرف للناس، يجيبون صحن فآخذ بالملاس غرفة وأضع لهم في الصحن. كل ما وضعت في الصحن وراي أخواتي يضحكن، كل ما زدت كل ما زادن في الضحك، مرة و2 و3 و4 و5. ناديت واحد من الشباب قلت له الأخوات وراي يضحكن، ليش يضحكن؟ قال أبو عمر أنت تضع لحم كثير. قلت له أنا ما أضع كثير، أضع 3 قطع لحم فقط. قال لي أبو عمر الناس هنا ربما يمر عليها عام كامل ما تأكل اللحم، يكفيهم قطعة صغيرة فقط من اللحم ينهشوا منها شيء قليل ويضعوه مع الرز ويأكلونه. اللحم ربما يسبب لهم مشاكل في الهضم ما متعودين عليه. قلت سبحان الله، الآن فهمت ليش قالوا نذبح خروفين فقط ل1000 إنسان، بينما نصاب نحن بالتخمة من كثرة الأكل، وبينما أحدنا يقف أمام باب الثلاجة حائر ما يدري ايش ياكل، جبن، لحم، دجاج، سمك، بيض، زيتون، معلبات، يرد يسكرها، يرد يفكر ايش ياكل، يطلب أي وجبة أي نوع أكل يبيه في العالم، خلال ربع ساعة نص ساعة يأتيه إلى باب البيت. بينما هناك أناس لا يستطيعون أكل أكثر من قطعة لحم صغيرة. وصدق الله وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.